مباراة تكون شوية صعيبة، وان شاء الله 3 points يقعدوا هنا. سنا كاين مستوى ان شاء الله. سنا راهم يلعبوا بالون، يحطوا لنا بالون قاعة تمشي البالون ان شاء الله، كيما الماتش تاع مع شبيبة القبائل. و d'ailleurs نحيي صحاب JSK، نقولوا ما حقهم على l'accueil اللي حيو، نقولوا ما حقهم، c'est formidable، استقبلونا ما شاء الله، والناس خنشله ثاني. السبب الاول، السبب la stabilité تاع le club، l'entraîneur plus les joueurs. راحيل كاين واحد اللي راحيل كان vraiment كان ياثر، هو بلايلي، والاخرين c'est des joueurs moyens.